السلام عليكم. في هاد الفيديو غادي نشوفوا اول اوبستاكل ديال لا كونطابيليتي اللي هو لو بلان كونطابل. بزاف ديال لي جون ما تعرفوش كيفاش يتعاملوا مع لو بلان كونطابل. دونك اول حاجه خصنا نعرفوها اشنا هو هاد لو بلان كونطابل. دونك الناس ديال لا كونطابيليتي اون جينيرال ou bien les économistes ou bien les gestionnaires عندهم واحد الموديول سميتو لا كونطابيليتي جينيرال. كما شفنا في لي فيديو اللي قبل قلنا بان لا كونطابيليتي جينيرال هي لا باز ديال لي زوتر كونطابيليتي. دونك الا بغينا نديرو تعريف مبسط لهاد لو بلان كونطابل نقدروا نقولوا ان لو بلان كونطابل هو العمود الفقري ديال لا كونطابيليتي او بيان هو الكلي ديال الكونطابل اللي من خلاله تنعرفوا كل اوبيراسيون دارت لونتربريز. تنقصدوا بلي زوبيراسيون اللي دارت لونتربريز سوا لي زوبيراسيون ديال لاشا او بيان لا فونت او بيان دي زوبيراسيون ديفير. دونك تنعرفوا كل اوبيراسيون دارت لونتربريز اشنا هو لو كونط بالضبط اللي غادي نستعملو. دونك الا خدينا لو بلان كونطابل حلينا البلان كونطابل الاولي اللي شفنا الكلاس 1 2 3 4 5 6 7 et 8 هادو خاصين بالكونطابيليتي جينيرال obligatoire. Donc فاش نقولوا كونطا جينيرال obligatoire c'est-à-dire l'entreprise obligatoirement خاصها دير هاد لا كونطابيليتي، يعني مفروض عليها خاصها دير هاد لا كونطابيليتي. دونك غيبقاو لينا دو كلاس اللي هما الكلاس 9 والكلاس 0. دونك كلاس 9 الكلاس 9 خاص غير بالكونطابيليتي اناليتيك والكلاس 0 خاص بالكونط سبيسيال. دونك هاد لي دو كلاس هما جوست دي كلاس فاكولتاتيف ou bien نقولوا اوبسيونيل اللي اون جينيرال هي الكونطابيليتي لي فاكولتاتيف سواء تقدر لونتربريز ديرها سوا نو. دونك كوم ان ريزومي دونك لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان اللي هو البلان كونطابل اللي داوينا عليه من قبيله البلان كونطابل جينيرال ماروكان تنقسم لينا دو بارتي. كونطا جينيرال اوبليغاتوار اللي شفنا فيها الكلاس 1 2 3 4 5 خاصين بالبيلون، كلاس 6 7 8 خاصين بالسي بي سي. دونك هاد لي من الكلاس 1 حتى الكلاس 8 هما دي كونط pour la comptabilité obligatoire اللي قلنا ان هاد لا comptabilité obligatoire خاص ضروري لونتربريز ديرها. عندنا لي كونط ديال سي ا او هي الكونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون et les comptes spéciaux. Donc هاد لي دو كلاس soit classe 9 ou bien classe 0 هادو pour le compte analytique et les comptes spéciaux. Donc دابا غنشوفو structure ديال لو بلان كونطابل. دونك قبل ما نعرفو لي ديتاي ديال لو بلان كونطابل شنو فيه، يعني الوسط ديال البلان كونطابل شنو فيه، غنشوفو لا ستركتور يعني البنيه ديالو كيفاش دايره. دونك هنا الى لاحظنا غنلقاو دي شيفر. دونك اول شيفر هنا عندنا 1 سوا غتلقاو 1 سوا غتلقاو 2 سوا غتلقاو 3 4 5 اكسيتيرا. دونك هاد الشيفر 1 2 3 4 يعني غنلقاو غير شيفر واحد. دونك الا لقينا غير شيفر واحد هذا تتعني لنا انه هذا تيتسمى لينا كلاس اولا اون ماس، بحال كلاس 1 كونط دو فينونسمون بيرمانون اولا الماس ديال الكونط فينونسمون بيرمانون. إلا لقينا دو شيفر بحال هنا 1 1 هذا تتسمى لينا اون روبريك، يعني بحال لي كابيتو بروبر. هنا 13 كابيتو بروبر اي اسيميلي، 14 ديت دو فينونسمون اكسيتيرا. دونك إلا لقينا ان سول شيفر شيفر واحد يعني نقولوا ان هذه اون ماس او بيان راها واحد كونط، يعني تنقولوا اما إما كلاس أو لا ماس. دونك ان سول شيفر تعني لنا كلاس ولا ماس، دو شيفر تعني لينا روبريك، 3 شيفر هنا إلا لقينا 3 شيفر هاي بحال هنايا 1 1 1 كابيتال سوسيال و بيرسونيل، هنا 1 1 2 بريم ديميسيون اكسيتيرا. دونك إلا لقينا 3 شيفر دونك هذا تنسميوه بوست.
إلا لقينا 4 لي شيفر بحال هنايا 11 كابيتال سوسيال، هذا هو اللي تنقولوا ليه لو كونت. إلا لقينا 5 شيفر هما هنايا 11 1 7 1، دونك هذا تنقولوا ليه لي سو كونت ou bien لي كونت ديفيزيونيل. دونك هذه هي لا ستركتور ديال لو بلان كونطابل اون جينيرال. دونك الستركتور ديال البلان كونطابل إما غنلقاو ان سول شيفر تنعنيو به كلاس ou bien masse، 2 chiffres تنعنيو بها rubrique، 3 chiffres تنعنيو بها poste، 4 chiffres تنعنيو بها les comptes. les comptes اللي هما غنبقاو نستعملو بزاف في لي جورنال، في البالونس اكسيتيرا، في لي غران ليفر اكسيتيرا. 5 تنعنيو بها les sous comptes ou bien les comptes divisionnels. دونك هذه هي ستركتور اون جينيرال ديال بلان كونطابل. قلنا اليوم غير شنو هو البلان كونطابل، لي كلاس اللي تنلقاو في البلان كونطابل، ستركتور ديال بلان كونطابل. دونك في لي فيديو بروشان ان شاء الله غنشوفوا شاك كلاس شنو فيها، شاك كلاس ou bien شاك ماس غنعرفوا لي ديتاي ديالها شنو فيها، لي كونت اللي غنستعملو في الكونطابيليتي générale ou bien les autres comptabilités. Donc merci à vous et n'oubliez pas d'abonner à la chaîne. Merci.